السلام عليكم، كي درتو؟ بخير؟ نتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم على خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الشوربة ديال القرعة الحمراء، صراحة كتجي رائعة، كتجي لذيذة. يعني واخا نعيا ما نشكر لكم فيها، خصكم تجربوها باش تعرفوا بحقها. وغادي تعجب بالخصوص الناس اللي كتعجبهم القرعة الحمراء بحالي. صراحة شي حاجة زوينة بزاف، مهم خصكم تجربوها. اذا ما نطولش عليكم، غادي ندوزو المقادير وطريقه التحضير. غادي ناخذ واحد الطنجره، غادي نديرو فيها معلقه ديال الزبده، شوية ديال الزيت بلديه، بصله مشلضه، شوية الملحة، شوية البزار، شوية ديال بودره ديال الثومه، شوية السكنجبير، وغادي نشحروا البصله. ومن بعد غادي نضيفوا جوج خيزيات مقطعين وجوج بطاطات وواحد البطاطا حلوة. ومن بعد غادي نضيفوا القرعة الحمراء اللي مقطعه مربعات على هذا الشكل هذا. غنضيفوا الماء ونخليو الكل كيطيب جيدا. ومن بعد غادي ناخذوا الطحان ديالنا اولا اللي عندنا، يعني mixeur اللي غنطحنوا به، كنطحنوا الشوربة ديالنا على هذا الشكل هذا. ومن بعد كنضيفوا عليها شوية الكريمة، كنعاودوا نرجعوها فوق العافية شوية. هنا بالنسبة للكريمه الا ما كانتش ممكن تضيفوا ثلاثة الفرماجات. غادي تقدموها هكا مع التوست فيه الجبن وشوية ديال الزعتر والزيت البلدية ومع التميرات، وبالصحه والراحة.